قريب ندخلوه. انا باخويا كيقولوا عليا في الجزائر يحكموني كباب. تاع نعم. كان في انتظار حاجة طفيفة العام. ما عندكش انا في المغرب. قداش عندكم؟ عندي حوالي 10 ايام 10 يوم. ربي يحفظك صديقي، ربي معاكم، يحفظكم ربي ان شاء الله. ان شاء الله. نعم. هي هذه تاع اي واحد داخل fiche de renseignement بالعربي fiche. جبنا الزبون اللي يعقب لتونس على ناحية طريق بوشبكه، قالوا لنا جيبوا شهادة طبية للاشخاص اللي باش يعقبوا لتونس، وما درينا فيها اجراءات رسمية ولا ما كاينش الاجراءات هذه اللي نتاع الطبيب هذه، يعني كاينه منها ولا لا، يعني فحص طبي. انت واش تشوف؟ طبعا اول حاجة الساعة كي توصل وتلقى الاجراءات المطبقة، اول حاجة ينتابك اطمئنان، لانه الوضعية يعني ماهيش سهلة. وانا جاي دركا من تونس، تونس الاجراءات راهي حازمة جدا، والامر هذا لازم نهزوه على محمل الجد، لانه لا هزار، ما كانش يعني هزار في هذا الوضعية هذه. وكي ندخلوا لبلادنا ونلقاو الناس يعني يستناو فينا يعني بالاجراءات الطبية هذو، اسلم لينا اسلم لولادنا، وان شاء الله ربي يحفظنا ويحفظ الوطن هذا ويعاون الناس هذوما اللي راهم يعني حاطين رواحهم في الخطر لاجل سلامه البلاد والعباد. شكرا. بيضا جيت لمركز الحدود تاع بوشبكه البارح زعما باش نروح نجيب عائلة، ردوني قالوا لي جيب شهادة طبية، هاني جبت شهادة طبية ما بغاوش يخليوني ندخل، حابين يبعثوني للجزائر نخسر 15 مليون باش ندير les analyses. نوجه النداء الناس اللي جايين باش ما يتعبوش، هاي الاجراءات لازم شهادة من عند طبيب مختص باش ما يتعبش، يبقى يولوا يرجعوه باش يدير يعاود يدير. اللي راهو جاي الحدود وجاي اللي جاي عنده قضية في تونس urgent، واحد رايح لتونس هكذاك ما كان لاه، كاش عنده عيله عالقة، كاش عنده rendez-vous مع الطبيب، لازم شهادة من طبيب اخصائي. الاجراءات هذه دارتها الجزائر بارك الله فيهم، عملوا عملية باهيه، خاطر هذه بها وقيت حابة شعبها باش ما يتعبش وما يتمرمدش، نشكرها الجزائر تاعنا. باش جيت من تونس خاصة للجزائر، مقيمة في الجزائر. كنت بطريقة عادية جدا. بطريقة عادية جدا. الجزائري كي جيتي في تونس ما قالولكش اعطينا ورقة شهادة طبية ولا؟ لا لا عادي، خاطر جزائري داخل الجزائر. عادي ما قالوش لي. موالفه تروحي وتجي؟ موالفه نروح ونجي. وين تروحي؟ نروح للقصرين، نروح لتجروين. انه الرزق عند ربي والفائدة تاعنا في الوطن تاعنا تبقى تعدي اولوية قبل اي عمل. يعدي علينا هذا الوباء ان شاء الله، وتعدي هذه المحنة هذه، ومن بعد يدير لها ربي الف حل. يتنقلوا لازم يديروا حسابهم باللي هذا الحاجة راهي للجميع، راهي تضر الناس الكل، مش تضر غير واحد برك. لازم نكونوا قد المسؤولية، راهي حاجة تضر الناس الكل. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هنا في حدود في بوشبكه. المهم الاجراءات هنا بيا لاباس، نحن نتمناو من المواطنين ان شاء الله ياخذوا الاحتياط تاعهم. جيت معايا دكتور. ها؟ معايا دكتور. احنا عايزين بسم الله الرحمن الرحيم، معك الطبيب حدادي le PSP تبسه. نحن هنا مراقبة طبية في المركز الحدودي بوشبكه، فريق كامل متكون من اطباء وممرضين، نخدموا 24 ساعة على 24 ساعة، فريق مناوبه، كاين فريق في الليل وفريق في النهار. مراقبة المسافرين القادمين من التراب التونسي الى التراب الوطني الجزائري. نقوم بالفحص كل من هو داخل الى التراب الوطني بقياس الحرارة. عندنا امكانيات، عندنا مقيس les thermomètres infrarouges، les caméras thermiques، عندنا كل التجهيزات متوفرة للوقايه للطاقم الطبي والشبه الطبي، ونقدم تعليمات ونصائح لكل المواطنين، كل المسافرين الداخلين للتراب الوطني. هكذا هي، اقول هي الحدود الجزائرية التونسية، مفترق طرق. مركز العبور البريج ومركز العبور راس العيون المجاهد محمود قنز وبوشبكه وايضا بتيتا. طريق خالية تماما من التنقل نحو تونس او الطريق العكسي من تونس الى الجزائر بعد قرار غلق الحدود البرية بين الجارتين تونس والجزائر. إذن صبيحة الأمس الثلاثاء كان فيه اشتراط شهادات طبية، اليوم غلق نهائي للحدود البرية إلا في الحالات الاستثنائية. سكان شريط الحدود أيضا يعبرون عن ارتياحهم لهذه الإجراءات الوقائية إلى غاية انفراج أزمة كورونا كوفيد 19 إن شاء الله. وقد أشاد السكان وأيضا حتى المسافرين بهذه الإجراءات التي ستكفل على الأقل تطبيق الحد الأدنى للشروط الوقائية. عبد الله زرفاوي من الحدود الجزائرية التونسية لجريدة الخبر.